أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على واعلموا أن فيكم رسول الله لو أولئك هم الراشدون. يا أيها الذين واعلموا أن فيكم رسول الله واعلموا
أن فيكم رسول الله أولئك هم الراشدون واعلموا أن فيكم رسول الله أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك. بسم الله الرحمن الرحيم.
سينين وهذا البلد الأمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. صدق الله خالق.